السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير وسعادة يا رب. وحشتوني بجد والله يا جماعة، وحشتوني قوي. قبل ما اتكلم يا جماعة، بحب ارد بس على التعليقات. الفيديوهات فعلا انا الاربع فيديوهات الاخرانيين ده الفيديوهات دي متعادة من زمان، عشان اعرفكم. يعني زي ما قلت لكم الايام دي انا ما كنتش فاضية فيها، لكن هرجع اهو ان شاء الله. هبتدي بقى اجيب طيور باذن الله. او اكتبوا لي تحت في التعليقات انتوا عاوزين فيديوهات ايه وانا اعملها لكم. بعيد عن الطيور مثلا، اي حاجه قولوا لي، اي فيديوهات انتوا عاوزينها ومحتاجينها وانا اعملها لكم. لان انا دلوقتي زي ما انتوا شايفين السطح فاضي، ما بقاش فيه طيور. وصراحه انا مش حابه موضوع الطيور ده، ومش حابه ان القناه تفضل كده بمحتوى الطيور والكلام ده كله. مش حابه اغير المحتوى، لا. انا ممكن اقول لكم المعلومات واقول لكم كل حاجه، بس من فوق، يعني من غير ما يبقى هنا على السطوح. يعني ممكن انزل تحت مثلا واقول لكم مثلا اللي عايزه تربي فراخ بيضه، مثلا ميزانيه 100 فرخه، ميزانيه 50 فرخه، ازاي تعامليهم، ازاي. مش مهم ان انا اجيب شكل الطيور وهو شغال. فانا طبعا انا هستنى النهارده بالذات منكم التعليقات بتاعتكم، انكم انتوا تقولوا لي امشي قناه على انهي محتوى. يعني اجيب لكم المعلومه صافيه كده ومعروفه، ازاي مثلا تبداي ب10 بطات وتاكليهم، ولو هتعملي مشروع منهم مثلا، لو مثلا هتبيعي 5 وتخلي 5، ازاي مثلا تعملي برج حمام، ازاي مثلا تجيبي 50 فرخ انك تربيهم برضو مشروع وكده، ازاي تجيبي مشروع الارانب اللي فوق الممتاز. بجد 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 انا بحب جدا مشروع الارانب. بس يا جماعه مشروع الارانب، في ناس بتقول لي برضو، كانت بعتلي تعليقات وبتقول لي يا ام اسامه، هي الارانب مشروع كمشروع ينفع فوق السطوح؟ هو يا جماعه هينفع فوق السطوح، بس خلينا نبقى واضحين كده وعارفين مع بعضينا ان اللي فوق السطوح ده هيبقى ربايه بيتك، هيبقى ربايه انت بتربيها لبيتك. بس عشان تعملي مشروع، يعني هيبقى مشروع زي اي مشروع انت بتبدايه. يعني مثلا قولي لي، لو بداتي مثلا عايزه تفتحي محل، تفتحي كشك، تفتحي اي حاجه، اكيد بتوفري لهم المكان المناسب. بتقولي المكان ده مثلا الناس هتيجي فيه، المكان ده مثلا بدل ما احطه في شارع في زق، لا انا هحطه على طريق، انا هحطه مش عارفه ايه. هو يا جماعه ده المشروع. زي بالظبط المشروع اللي انا شغاله فيه، الحمد لله والشكر لله. ربنا يا رب يعيننا بس واقدر اكبره جدا جدا جدا. وزي ما قلت لكم يا جماعه، اللي حابه تتواصل معايا انا رقمي مدهول في كل مكان والله. اكتبي لي تحت، لو معكش رقمي اكتبي لي تحت في التعليقات انا عايزه رقمك وانا ادخلها معايا المشروع. بجد يا جماعه حلو ومربح جدا والحمد لله. يمكن انا مقصره معاكم شويه عشان شغاله في الشغل ده، وربنا كرمني الحمد لله فيه. بس طبعا انتوا الاصل، وانتوا الحب، وانتوا العيله، وانتوا الاهل، وانتوا كل حاجه ليا في الدنيا. بالنسبه برضه للناس اللي بتقول والله العظيم صوتك وحشنا، صوتك فيه حنين، والله العظيم يا جماعه انا بحبكم، وكل كلمه بقولها لكم بصوتي، مش بصوتي، انا بقولها لكم بقلبي، والله بقولها لكم بقلبي. وانا واثقه 100% ان في ناس داخله معايا الفيديوهات لا لها علاقه بالطيور ولا تعرف طيور. وعلى فكره انا كنت زيكم برضه، انا ما كنتش بحب الطيور ابدا، كنتش احب ربايتها. ده هي جت في الاول كده ان انا فتحت القناه وجبت عامله فيديو عن الطيور وكده، فلقيت الفيديو فرقع معايا، قلت خلاص همشي محتوى القناه محتوى طيور بس. انا واثقه ان في ناس داخله معايا لا لها في الطيور ولا لها في ربايه الطيور، بس بيقولوا لي احنا بندخل عشان صوتك حنين، صوتك مش موجود في الدنيا دلوقتي، صوتك طيب، صوتك. هي الكلمه دي على قد ما بتفرحني على قد ما بتزعلني، مش عارفه ليه. لان انا حاسه ان الزمن بتاعنا ده ما ينفعش فيه اللي زي فعلا، يعني مش الساذج اللي هو على نياته قوي الطيب. او انا فعلا فيا الصفه دي، فعلا فيا الصفه دي، وعايزه ابطلها باي طريقه. مش عارفه ان انا مندفعه بقلبي بعواطفي بكل حاجه. يعني بحكم على الانسان بقلبي وبعواطفي وبشكله كده، مش بحكم ان انا عاشرته. انا على راي المثل كانت بتقوله ستي زمان، فلان عاشرته تعرفه، لا ما اعرفوش، طب عاشرته. فهو ده يا جماعه، هو ده الموضوع، انك عاشرتي الانسان لا ما تحكميش عليه. يعني ممكن تشوفي انسان كشري ودمه تقيل ورزل وكده ومش عارفه ايه، لكن بيبقى جواه زي الطفل الصغير عاوز حد يطلع بس ينكش حته الطفل اللي جواه.
فانت ما تحكمش على الانسان اللي تلاقيها كشري كده تقولي ده قلب. بالعكس، في ناس بتبقى ايوه كشريين بس قلوبهم زي البفته البيضاء والله العظيم. فاحنا ما نحكمش على الناس بالظواهر. يعني انا ما فيش حد مخلوق في الكون ده كله شافني اللي يقول لي انت طيبه قوي، مع انه ما بيشوفونيش، بيسمعوا صوتي من نبره الصوت. برضو يا جماعه مش لازم نندفع بعواطفنا. يعني الحمد لله انا فعلا والله زي ما انتوا بتقولوا، بس مش كل الناس طيبه. ما انت ممكن تقعي في اي حاجه نصب، ممكن تقعي في اي وتقولي لا ده صوته حلو، صوتها حلو، صوته حلو، والله ده انسان طيب، ده انسان. لا، فاحنا الدنيا بتاعتنا دي والله يا جماعه الايام دي ما عاوزه للانسان الناصح. انا مش عارفه ابقى ناصحه اصلا، برضه انا اخرى مش عارفه ابقى ناصحه، بس بحاول على قدر الامكان ان انا بمشي بقلبي، وعارفه ان انا متوكله على الله، فربنا ايه بيختار لي. بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بالنسبه للتوكل يا جماعه، اقسم بالله التوكل على الله بيخلي الانسان حياته تتغير تماما تماما تماما. انا ما بعملش اي حركه في حياتي الا وانا انطق في قلبي كلمه توكلت عليك يا رب، توكلت على الله، توكلت على الله في السر وفي الخفاء وفي العلن وفي كل حاجه. بلاقي ربنا لو طريق مش كويس بيرجعني للطريق الصح. لو الطريق ده فيه خليه ربنا بيمشيني فيه. فانا ماشيه حياتي كده بالتوكل على الله الحمد لله. بس يا جماعه هو ده اللي انا كنت عايزه اوضحه. فبالنسبه باذن ربنا الفتره الجايه طبعا انا عارفه ان كل الناس دلوقتي، انا عارفه ان انا والله مقصره في حقكم جدا. الفتره اللي جايه باذن الله عارفه ان الناس كلها هتبتدي تجيب الطيور، هتبتدي تجيب فراخ، هتبتدي تجيب كل حاجه. فانا هبتدي برضو. في ناس بتقول احنا عاوزين نبدا معاكي. انا يمكن ما اجيبش فراخ الايام دي يا جماعه، مشغوله شويه. فانا ممكن ابدا معاكم باني مثلا اقول لكم ميزانيه 10 فراخ كام، واعملها لكم بالتفصيل، وهتصرفي كام، وهتعملي كام، وايه اللي هيموت، وايه العلاجات، وده كله عشان تبقى عارفه راسك من رجليك. اقول لك مثلا ميزانيه 20 بطه. الايام دي طبعا الطيور رخيصه، بس الجو حر، يعني اصبروا شويه كده، اصبروا اما نعدي حتى شهر 9 بهذا. باذن الله ربنا هيكرمنا كرم كبير قوي، لان احنا بنتعب وبنعمل لبيوتنا وبنعمل لحياتنا، كلنا متوكلين على الله، وكلنا رامين حمولنا على الله، فربنا مش هيضيعنا والله ابدا. بس حبايب قلبي هو ده اللي كنت عاوزه اقوله لكم. طبعا انا مستنيه تعليقاتكم، تقولوا لي نوعيه فيديوهات معينه اعملها، او نوعيه فيديوهات معينه انتوا بتحبوها مني. يعني زمان كنت اشوف تعليقاتكم، لا يا مسامع عملنا الفيديو كذا انت ما عملتش من زمان، لا يا مسامع مش عارفه انت ما عملتش من زمان. فانا عايزه اشوف تعليقاتكم. يمكن ايوه انا مقصره برضو ما بشوفش التعليقات بتاعتكم قوي، بس انا هحاول بكل طريقه والله ان انا اشوف التعليقات. وسامحوني على شغلتي عنكم الايام دي شويه بس، وهفضلكم والدنيا هترجع زي الفل زي زمان. بس ما يعني ايه، ما تنسوش بقى ام سما. اشتركوا يا جماعه، اللي ما اشتركش في القناه بتاعتي يشترك ودعموني كده. وتعليقات حلوه منكم، التعليقات بتاعتكم اللي بتخليني امشي طبعا في الحياه، وبتخليني ابقى ايجابيه على طول، مش في طاقه سلبيه. وبحبكم والله في الله، وانا مستنيه كلامكم وتعليقاتكم. واللي عاوز يستفسر عن الشركه او الشغل اللي انا فيه مفيش اي مشكله، يتواصل معايا وانا هقول له. ولو حابب يشتغل عادي مفيش اي مشاكل خالص. واشوفكم حبايب قلبي في فيديوهات تانية. شايفين يا جماعه الغراب؟ شايفين الغراب ده؟ مفيش حاجه هتاخد حاجه، خلي بالك مش صغيره. والسلام عليكم ورحمه الله.